السلام عليكم ورحمة الله. طبعا هذا الفيديو تقدرون تعتبروه خاتمة مال كارديوفاسكولار اكزامينيشن، يعني ما راح نطول بيه اصلا لان انا شارح بالفيديو مال الاصوات كله بشكل كامل. فهنا بس راح اعلمكم شلون تطبقون، وها هي لا اكثر ولا اقل، يعني شلون تعرفون تقيسون هاي المنطقة وشلون تسمعون هاي المنطقة، وها هي يعني لا اكثر ولا اقل. فش عندنا اول شي بالاسكلتيشن راح تدور انت على 3 شغلات. اول شي الاس 1 والاس 2، وراها الادد ساوند، وراها الميرمر. طبعا الادد ساوند اللي تشمل اس 3 واس 4، وتشمل النوك، وتشمل مثلا كليك. هذول اللي راح تدورون عليهم. يعني اول شيء توصف له تقول له اس 1 نورمال لو اب نورمال، اس 2 نورمال لو اب نورمال، وراها تقول له عادة الساوند اللي موجوده عندك، وراها راح تقول له على الميرمر. زين، عندك المناطق اللي تفحص فيها هم تقريبا 6 مناطق. المنطقه الاولى اللي هي هاي المنطقة نسميها مايترال اريا، صايرة تقريبا مقابل المايترال فالف اللي موجود بين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل. هنا بالمايترال اريا راح يصير عندنا ميرمر، ويصير عندنا الاسوان. فراح ندور على اسوان نشوف شنو بيه مشاكل، وندور على الميرمر بالاضافة الى الادد ساوند. طبعا الميرمر ممكن تكون دايستوليك ممكن تكون سيستوليك. فاول شيء نقول الاسوان. هنا وراها راح نروح على الترايكاسبيد بصفة تقريبا بالفيفث انتركوستال سبيس. هنا الترايكاسبيد شو راح نلقى بيه؟ همتين نلقى الاسوان نشوفها نورمال لو اب نورمال، ونلقى ويا المشاكل الاخرى اللي هي الميرمر. وراها نروح وين؟ على البولمنري. البولمنري صاير بهاي المنطقة، والايورتا صاير بهاي المنطقة. يعني بالعكس اذا تلاحظون هسه البولمنري هنا والايورتا هنا، لكن شنو عندنا هذه. اذا تلاحظون انه الايورتا طالع لليمنى والبولمنري طالع لليسرى، فصايرين بهذا الاتجاه. يعني شلون هذا البولمنري طالع بهاي الجهة والايورتا طالع بهذا الجهة، لهذا السبب فحصنا بهاي المنطقة بالبولمنري. طبعا سكند انتركوستال سبيس الايورتا يكون بالرايت والبولمنري يكون بالليفت. طبعا عندنا ملاحظة قالها الدكتور انه مرات الايورتا نسمعها بالرايت والليفت بالثيرد انتركوستال سبيس. هسه تقول ليش نسمعها بالرايت والليفت؟ اقول لك لان تتذكرون احنا عندنا بالايورتا المشكلة لو بالروت، ممكن يصير عندنا مشكلة بالروت خصوصا بالايورتيك ريجيرج. هسه الايورتيك ريجيرج يصير عندنا ميرمر اللي هي دايستوليك ميرمر. هاي الدايستوليك ميرمر انا لازم اقعد البيشنت على مود اسمعها. تمام. الايورتيك ريجيرج عندنا سبب يا اما الفالف بيه مشكلة، يا اما هذا الفالف، يا اما الروت بيه مشكلة. اذا الروت بيه مشكلة فراح ينطينا صوت بغير منطقة، واذا الفالف بيه مشكلة راح ينطينا بغير منطقة. فالروت راح ينطينا منطقة اليسار، والعفو الفالف ينطينا منطقة اليسار، والروت ينطينا فقط وين؟ منطقة الليفت. فش راح اسوي؟ بالثيرد انتركوستال سبيس اسمع الاورتيك ريجيرج ميرمر هنا وهنا بهاي المنطقة. هذا السبب. اذا قال لكم ليش؟ قول له لان انا عندي بالاورتيك ريجيرج ستيشن عندي لو ديزيز بالروت لو ديزيز بالفالف. تمام. هاي يسأل بيها الدكتور سامي، حيل يحبها. هسه عندكم الساوندز شرحناهم كلهم كاملين. طبعا عندك الاس 2 يكون اقوى من الاس 1. ليش الاس 2 اقوى من الاس 1؟ لان الاس 2 جاي من البريشر اللي موجود بالايورتا والبولمنري، فيكون ضغطهم حيل عالي، هذا السبب ينطيني اس 2 عالي. اما الاس 1 منين جايني؟ الاس 1 جايني من ارتفاع الدم وبعدين الفنتريكل كونتراكشن، فالدم رفع لي اياه فقرب لي، بالتالي راح يكون عندي انسداد مو حيل قوي، فينطيني اس 1 اقل من الاس 2. لهذا السبب على مود تميزون ان الاس 2 يكون اعلى من الاس 1. طبعا يكون لابدب اس 1 اس 2. الاس 3 لو نورمال لو باثولوجيكال. النورمال بالتشندرن باليونج ادلتس طبعا هو جاي من الرابط فيلنج اوف ذا فنتريكل. الفنتريكل مرات يكون بيه رابط فيلنج فيمتلي بسرعة، خصوصا إذا كانت حامل يكون بيها الدم هواية فبسرعة يمتلي. وأيضا إذا كان عندنا فالديزيز اسمه هارت فيلر واسكيميا. هنا بالهارت فيلر الهارت يكون ما يقدر يدفع دم، فالدم يستقر بالفنتريكل، يجي لنا دم النوب منه فيكون عندنا رابط فيلنج بسرعة يمتلي، راح يعطينا هذا الصوت. طبعا عندك الابنورمال فايندينج اللي موجودة. عندك الأسفر دائما يكون باثولوجيكال. منين جاينا أكثر شيء يسمونه رابط فيلينج لا العفو arterial contraction against
ستيف فنتركل. الفنتركل هنا من يكون ميت او عضلاته تكون قوية راح يصير عندنا الدم ينزل بقوة ما يقدر ينزل، فشي يسوي الاتريوم؟ يسوي كونتراكشن عم يقدر يدفع، فراح يعطينا هذا الصوت. طبعا عندنا الميرمر هسه راح نجي نعرفهم اللي هي تربلانس وبلاد فلو. المفروض الفالفات اللي موجودة والأوعية الدموية المفروض الدم يمشي بيهم هذا الاتجاه بخط موازي، لكن ما يضربهم. من يضربهم راح يصير تضارب جزيئات الدم ويعطينا صوت، فهذا الصوت راح اسميه ميرمر. طبعا بالأوعية الدموية نسميه بروي، وبالهارت نسميه ميرمر. بالأوعية الدموية بروي، بالهارت بروي. هاي شلون بروي، وبالهارت اسميها ميرمر. احنا اخذناها بالفيديو بصورة كاملة، لكن هنا راح نجي نعرف ايش وقت نقول هاي سيستوليك وايش وقت نقول هاي دايستوليك. اول شيء نشوف الاسوان والاستو. احنا عرفنا الاسوان والاستو، اللي يكون الاستو اعلى فشو تكون كلاب داب، فبين الاسوان والاستو راح يكون عندنا ميرمر، هاي نسميها دايستوليك ميرمر. هذا الاسوان، هذا استو، هذا اسوان، هذا دب. سمعت لب دب وصوتي هنا موجود بيناتهم، هاي اسميها سيستوليك ميرمر. اما اذا سمعتها ورا استو شو اسميها دايستوليك ميرمر. طبعا احنا غالبا نسمع السيستوليك ميرمر اكثر من دايستوليك. الدايستوليك تكون ضعيفة فما اسمعها بسهولة، وهي الشائعة اكثر شيء هي السيستوليك ميرمر. طبعا اكو في الطريقة انه نخلي ايدنا على الكاروتيد ارتري. الكاروتيد ارتري ما يصير هارت بيت يعني كونتراكشن راح ينطينا بالسيشن، فنخلي ايدنا على الكاروتيد ارتري ونسمع. اذا صار عندنا بالسيشن وياها ميرمر صوت مال تربلانس بلاد فلو معناها كونتراكشن، معناها سيستوليك ميرمر. اما اذا صار عندنا ماكو كونتراكشن بس سمعنا ميرمر راح اسميها دايستوليك ميرمر. ايضا عندي شنو عندي الديوريشن اللي هي بين افتر اس 1 و افتر اس 2. عندي الكاركتر ممكن تكون هارش بلوينج، دول شرحها من ضمن النظري، والانتنسيتي اللي هي توصف لنا القوه مالت الميرمر. طبعا ايش عندنا؟ عندنا اللوكيشن مالت الميرمر، يعني بيا مكان سمعناها بالمايترال اريا، لو سمعناها بالتراكاسبيد اريا، لو سمعناها بالايورتا، لو بالمولمينري اريا. فحسب المنطقه اللي سمعناها راح نقول اللوكيشن بهاي المنطقه. الراديشن حسب المنطقة اللي سمعناه بيها. فشي يقول لك إذا كانت بالمايترال ريجرجيتيشن، فالمايترال ما يصير بيه ريجرجيتيشن يقوم يرجعون على البولمنري فين. البولمنري فين صاير بالأكزيلا، قريب على الأكزيلا، فشي يقوم يرجع فينطينا صوت وين؟ بالأكزيلا، فيكون راديشن ماله بالأكزيلا. هاي بالنسبة لمن بالبانسيستوليك ميرمر مالت المايترال ريجرجيتيشن. أما الفي اس دي فإحنا عندنا بالفي اس دي هاي صاير هيك هذا شكلها، ومنها هذا الليفت فنتريكل يكون ثيك، وهذا الرايت فنتريكل يكون ثين. فالليفت فنتريكل ما يكون ثيك يسوي كونتراكشن، راح يدفع الدم بهاي الفتحة. الدم بهاي الفتحة يكون القطر ضيق فيتضارب منا ومنا، ينطينا ميرمر تكون radiated to the right. وين to the right؟ احنا عندنا هذا موجود فوقها تقريبا الستيرنا، فتكون to the right sternal او to the right sternal edge. عندك بالايورتيك ستينوسيس، الايورتا وين يودي الكاروتيد ارتريز، فالايورتا من يصير بتضيق راح يتضارب الدم بالاوعية الدموية مالته، فمن ضمنها الكاروتيد ارتري راح نسمع بيه صوت نسميه ميرمر. هسه عندك تايبس اوف ميرمر، ذول كلهم مشروحين بالمحاضرة فضروري تشوفوا.